اش يا باي اش يا باي، وجعت دماغي من صبح ربنا عمال تندى عليا وبيطلع. صلى على النبي. ادي ال50 جنيه لامك، خليها تجيب لنا فروجه كده. فروجه؟ واكل حلو، خليها تنورنا النهارده. اكل حلو ب50 جنيه؟ ايوه. انت عشان تاكل اكله حلوه يا باي انا هجيب لك طعميه وفول ب50 جنيه دي. لا ده جاز فروجاه. جاز فروجات ب50 جنيه؟ ايوه. ايه؟ ايوه. انت عايش في ايام من زمان يا باي ولا ايه؟ هي من الجنيه هاي. ايه؟ بالجنيه هاي كده بالجنيه؟ جيب لنا جاز فروجات بقى. جاز فروجات ب100 جنيه؟ 50 و50. 50 و50 انا هجيب لك بهم طعميه وفول بس. ما هم دلوقتي لا. ب100 جنيه. ايه؟ لا امال ايه؟ ده جاز فروجاه. جاز فروجات؟ ايوه. ابقى تعالى قابلني 100 جنيه هتجيب فراخ، ده ما بتجيبش حتى الورك دلوقتي. انت عايش على ايام زمان يا باي. لا ده انا راح اجيب لك الطعميه وبدنجال وجبنه قديمه. لا. بال100 جنيه؟ لا. وتبقى اكله ملهاش حل. خليك قاعد زي ما لا انت. اكل فروج. فروج ايه؟ ده انت أيوة. بتحلم بالفراخ. خليك قاعد هجيب لك الطعميه والبدنجال وهاجي لك دلوقتي. غور يا شيخ.